تمام. أنت شوف يا أستاذ مينا، أنت قرأت الإنجيل، الأناجيل الموجودة اليوم قرأتها؟ أنا قريت الإنجيل اللي هو العهد الجديد، القديم ما قريتوش. أيوة، العهد القديم قرأته، العهد الجديد قرأته؟ الجديد امم قريته. تمام. شوف يا أستاذ مينا، أريد أن أبين لك شيئا أولا، أريد أن أبين لك شيئا أولا. نحن كمسلمين لا نكره المسيح والعياذ بالله. المسيح عيسى عليه السلام نحبه أكثر من أنفسنا، لأنه نبي عظيم من أولي العزم من الرسل، تمام، ونحبه ونقول عليه الصلاة والسلام، وله مكانة عظيمة جدا في الإسلام. بالعكس، نحن ندافع عن المسيح من الأناجيل التي أساءت إلى المسيح. تصور أن الأناجيل أساءت إلى المسيح يا أستاذ مينا. أنت قرأت الأناجيل صح؟ أنا أسألك، أول معجزة عملها المسيح حسب الأناجيل ما هي؟ أول معجزة اللي هي بتاعت السمك والعيش. السمك والعيش؟ أيوة، لما بارك السمك وبارك العيش وزوده. لا، غير صحيح. في إنجيل يوحنا 2، لما ذهب المسيح إلى عرس قانا الجليل، حول لهم الخمر، حول لهم الماء، عفوا الماء، حول الماء إلى خمر، وهذه هي المعجزة. نقيا لا يذكر يا شيخ. لا شوف، لا يذكر يا شيخ. اسمعني بس لحظة، خليني لا يذكر. دعني بس لحظة. نقيا لا يذكر. مينا لحظة بس، لحظة لو سمحت، خليني أقرأ لك أول شيء النص. معاك. أقرأ لك النص أولا وبعدها ممكن أنت تعلق. إنجيل يوحنا 2، معك جنبك الإنجيل؟ افتح معي الأناجيل لو جنبك. حضرتك برضه على بتاع برضه، يعني نظام حرب وأنا مش في حرب عشان خاطر. مش في حرب والله أبدا، أنا أناقشك فقط، أنا أريدك أن تقرأ بنفسك فقط. مش معلم، مش قادر أنظر. تمام، أنا أريدك أن تقرأ بنفسك فقط. تمام. بس بالراحة عليا عشان خاطر أنا مش قد حضرتك يا ابني والله حكاية، هي يا مين، هي مش حكاية جدي ولا مش جدي، مش أدي ولا الكلام هذا، لا. أنا يعني شخص بسيط وأنا أحاورك. أنا على فكرة مش بحاورك الآن عشان أني أحاربك ولا شيء، لا، أنا بالعكس، أنا أريد الآن نأخذ بيدك إلى الحق. أنا خايف عليك وأنا أحب لك الخير، فأريدك أن تحب المسيح وتتبع المسيح كما يريد هو، مش زي ليس كما تريد الكنيسة. وأنا أريدك أن تؤمن بالكتاب الذي يعظم المسيح وهو القرآن الكريم. هذا هدفي أنا. شوف، أقرأ لك الآن من إنجيل يوحنا رقم 2، إنجيل يوحنا إصحاح 2. يقول من العدد الأول. فاتح معايا ولا مش فاتح معايا؟ لا مش فاتح حضرتك، ممكن تقول لي الآية وأنا هشرحها لحضرتك. طيب بس خليك سامعني معناتها. في إنجيل يوحنا الإصحاح 2 ونبدأ من العدد الأول. يقول: وفي اليوم الثالث كان عرس في قانا الجليل، وكانت أم يسوع هناك، ودعي أيضا يسوع وتلاميذه إلى العرس. ولما فرغت الخمر قالت أم يسوع له: ليس لهم خمر. فشفت يعني لما انتهى فرغت الخمر، خلاص خلصت الخمر، ذهبت أم يسوع اللي هي مريم حسب هذا النص وقالت ليسوع: ما لهمش خمر. يعني إيه؟ يعني عمل لهم خمر. أليست هذه إساءة للسيدة مريم؟ قل لي ابنها ليس لهم خمر، يعني عمل لهم خمر. ماشي، أنا قايل لك بس الإساءات، دعني أكمل. بعدها يقول: المهم في العدد 4 رد عليها إيه الإساءة طيب؟ جايك في الإساءة. حاضر جايك، حاضر جايك في الكلام في القراءة. في عدد 4 يقول: قال لها يسوع: ما لي ولك يا امرأة. أنت عارف لما قال يا امرأة بيكلم مين؟ وقصده طب يا امرأة دي بيكلم، أنت عارف يكلم شو المسيح هنا لما قال ما لي ولك يا امرأة. اسمعني شوية مينا، بس أنا أسألك الآن. لما قال ما لي ولك يا امرأة، أنت عارف كان يا امرأة دي، أيوة، عارف يكلم من كان ولا لا؟ أمه. بس بالله مش امرأة، بالله أنا آسف، مش بالله يا مرة، أنا آسف يعني. يا امرأة. يقول لي أم هي امرأة، صح؟ لا قصده زي دلوقتي مثلا لما تيجي مثلا تكلم ست أو تكلم حد تقول له مثلا يا مدام،
يا مدام يعني امرأة بقت أصبحت مدام الآن. أنا أسألك سؤال، أنا أسألك سؤالا شوف بس، أنا أسألك سؤال وخلي ضميرك يجاوب. أنا أسألك سؤال وخلي ضميرك يجاوب. على فكرة قبل كده سمعت حد تقول نفس الكلمة دي قبل كده. سمعت من؟ لحظة، ما سمعتكش والله. سمعت من؟ سمعت حضرتك قبل كده بقول برضه نفس النقطة دي على فكرة في مرة يعني على اليوتيوب. طيب شوف، إن المسيح تمام. بس سؤال اسمع سؤالي بس. ماشي، اسمع سؤالي بس. أنا أريد أن أسألك سؤالا وخلي ضميرك يجاوب. ينفع تقول لي أمك يا امرأة؟ وأنا ما كنتش في نفس العصر عشان أحكم بصراحة. هي يعني في ذلك العصر كلمة امرأة كانت عادية يعني في ذلك العصر؟ أنا ما عشتش فيه عشان أعرف. أنت عارف؟ طيب ما المانع لو قالها يا أمي؟ أنت عارف، أنا أعطيك مفاجأة يا مينا، أعطيك مفاجأة. أنت عارف إن المسيح ولا مرة في الأناجيل نادى أمه وقال لها يا أمي؟ عارف ذلك؟ ولا مرة. فتش كل الأناجيل لن تجد مرة واحدة قال لها يا أمي، كلما ناداها قالها يا امرأة. طيب ليش هذه يثير تساؤلا. لماذا كان يناديها بس يا امرأة؟ مع أن كلمة أم معروفة، يعني في ذلك الزمان كانوا الناس ينادوا أمهاتهم يا أمي. المهم هذه الإساءة يعني تعتبر بسيطة مقابل القادمة يعني. تمام. القادمة اللي هي جاءت العدد أيوة العدد 9 يقول فلما ذاق رئيس المتكأ الماء المتحول خمرا. ثم يقول في العدد 11 هذه بداية الآيات فعلها يسوع في قنا الجليل. آيات معجزة حول الماء إلى خمر. أنت عارف أنا أعطيك الآن مفاجأة وبعدين خليك تعلق. أنا أريد أن أقارن الآن أول معجزة بس أنت أقول هذه ما أنا أقول أعرض لك بس المقارنة. القرآن أول معجزة يا يمين اسمعني بس لحظة. القرآن يخبرنا أن أول معجزة قام بها المسيح هي أنه تحدث في المهد. المسيح تكلم في المهد، يعني تكلم وهو رضيع. معجزة، طفل صغير وهو رضيع تكلم. طبعا هذه لا تحدث لأي أحد، هذه معجزة. أول معجزة في القرآن للمسيح أنه تحدث في المهد. أول معجزة في الأناجيل أنه حول الماء إلى خمر، وشربوا طبعا الخمر، ورئيس المتكأ شرب الخمر، وطبعا اللي كان حاضر هذا العرس أمه والتلاميذ وأكيد كلهم شربوا. ما رأيك؟ يعني أنت حتؤمن بكتاب يقول أن المسيح حول الماء إلى خمر، وتكفر بكتاب يقول أول آية ومعجزة قام بها هو أنه تحدث في المهد؟ المشكلة في بقى إن حضرتك لكن الخمر دي إن أنا آسف يعني اللي هو زي الأيتي أو زي معرفش اسمه إيه، زي ما بشربش خمر فما أعرفش. ما بشربش خمر. ماشي. هل سمعني؟ نعم سامع. أنا راجل ما بشربش خمر. طب شهادة نوعها يعني. بس الخمرة دي كانت مثل البيبس والزيت والكوكولا والكلام ده. كيف؟ هذه الخمرة دي يعني الخمر زمان كان مثل البيبس سيبني أكمل بعد إذنك يعني. هو بارك الخمر وبتاع، لكن الفكرة كلها ان هو الخمر ده لا يسكر. عشان كده في عندنا بتقول ان الخمر كل شرور، يعني الخمور اصل كل الشرور. فازاي ربنا ينزل في الانجيل ان الخمر اصل كل الشرور، وفي نفس الوقت ان المسيح يبارك الخمر. فبالتالي الخمرة دي مش لا تسكر، مش يعني فاهم قصدي؟ ما فيهاش كحول او ده اللي انا يعني علمي، وده اللي انا مقتنع بيه، وده ايماني، ده اللي انا مقتنع بيه. طيب انتهيت من كلامك يعني؟ فيها اب كاهن في المعلومه دي. ايه؟ انتهيت؟ تحت امرك اتفضل. ايه؟ انهيت كلامك؟ الو. تحت امرك. تمام.
بداية أنت تقول أن الخمر هذه كانت يعني بيبسي وهكذا، مش عارف أنت كنت معاهم يعني وشربتها وذقت طعمتها، شفتها بيبسي يعني مثلا ولا كيف؟ طب ما انت حضرتك برضه كنت معاهم ودقت طعمها لقيت فيها ما خمر. أنا الأصل اللفظ على ظاهره حول الماء إلى خمر. الخمر معروفة، اسم الخمر معروفة حسب الكتاب المقدس، الخمر هو الخمر هذا المعروف. طب ماشي، معروف برضه ان ربنا قال ان الخمور اصل كل الشرور. فانا ازاي طيب شوف، او ازاي اتخيل ما هو هذا ممكن تناقض، الخمر ونفس الوقت هو قايل انه عليه يكون الخمر اصل الشرور وهو حول الماء الى خمر. طيب انا اقرا لك، اقرا انت الخمر دي انت طبعا ما فيهاش كحول. يعني بص، يعني انا يعني عشان خاطر ربنا بس، انا دلوقتي بتكلم مع حضرتك، انا مواد ربنا يعني بالك ازاي حضرتك ممكن تكون انت راجل مثقف اكتر مني يعني. تفضل كمل كلامك. ممكن يكون ربنا اداك علم اكتر مني، ممكن ربنا اداك علم اكتر مني انا، تمام. فانا زي يعني زي حق يعني زي ما بقول انا لسه ضعيف، يعني انا لسه ما عنديش خبره ولا عندي كلام. تمام ماشي، انا اريد اعرف انا لماذا طرحت عليك هذه الاسئله، حتى تذهب وتطرحها على الكاهن. لو انت ما عرفتش تجاوب عليها تطرحها على الاب الاعتراف. مش انت عندك اب اعتراف ولا لا؟ عندي طبعا. تمام خلاص، تقول لي اب الاعتراف بتاعك عندي. هذه الاسئله. وهذا انا اعرف ليه طرحت هذه النقطه. شوف مثلا في نفس الكتاب المقدس، ممكن تسمعني بس لحظه، انا خليتك تكمل صح؟ مينا انا خليتك تكمل، خليني بس اقول هذا النص. ماشي تفضل تفضل. يعني انا اتفضل ولا انت تفضل؟ حيرتني يا مينا. لا لا، اقول لك اتفضل اتكلم يعني. ماشي شكرا. شوف الان حسب النص في انجيل يوحنا ان المسيح حول الماء الى خمر. طيب تعال نشوف الكتاب المقدس ماذا قال عن الخمر. لما نفتح سفر المكابين الثاني الاصحاح 15 والعدد 40 يقول: ثم كما ان شرب الخمر وحدها او شرب الماء وحده مضر. لاحظ، يعني شرب الماء وحده مضر، طبعا هذه مش عارف كيف، المهم مش موضوعنا هذا. وشرب الخمر وحده هذا هو موضوعنا الآن. شرب الخمر وحده مضر حسب الكتاب المقدس، شرب الخمر وحده مضر. طيب إذا كان شرب الخمر مضر، كيف المسيح يحول الماء إلى خمر؟ فهكذا هو سيضر الناس. ليش حولها إلى خمر؟ فهمت سؤالي؟ لذلك أنا أبرئ المسيح من هذا. فهمت السؤال؟ ماشي، هو لما يجي حولها الخمر حولها لا يسكر، يعني لو بص مش يعني خليني من يسكر ولا ما يسكر. الخمر مضر ولا مش مضر؟ شوف الخمر مضر ولا لا؟ والخمر مضر ولا لا؟ هو ضاره الخمر مضر ولا لا؟ الخمر في عنصر ضرر وفي عنصر علاج. لا ما فيش علاج اسمعني، هذا كذب. اسمع كذب اسمعني يا مينا اسمعني. اصلا الكتاب المقدس نفسه قال ان الخمر مضر ولم يقل للعلاج، قال مضر بالنص هنا. ثم كما ان شرب الخمر وحدها او شرب الماء وحده مضر، ما فيش علاج، وحتى ما فيش الاطباء لم يعتمدوا على الخمر كعلاج. تمام، الخمر مضر. طيب كيف حول المسيح الماء الى خمر وخلاه مضر للناس؟ معناتها هكذا هو تسبب في ضرر للناس. نعم حضرتك. فهمت سؤالي ولا لا؟ لو انت ما عندكش الاجابه اذهب لاب الاعتراف واساله هذا السؤال. يعني فكر في السؤال، سؤال منطقي ولا مش منطقي؟ الكتاب المقدس قال الخمر مضر والمسيح حول الماء الى خمر، يعني والناس شربوا من الخمر هذا والخمر مضر، يعني اضر الناس. هكذا صح كلامي ولا مش صح؟ لا هو برضه لما جه يقدم له مضر الخمر ايه كيف؟ مضر ايه؟ والله كتابه قال مضره، كتابه قال مضره يا استاذ مينا. عندهم الخمره طيب بص حضرتك دلوقتي، الخمره بتاعت دلوقتي فيها ايه؟ فيها كحول صح؟
فيها كحول. امم الخمرة بتاعت زمان كانش فيها كحول.